तेरी आवाज़ को इस शहर की लहरें तरसती हैं, तेरी आवाज़ को इस शहर की लहरें तरसती हैं। खामोशा है कि बड़े बरसों से किसे आहार तू कर जा। आपके रूबरू अलकमा को दिनारी मुतालिम अल-अव्वल फल-इसाली। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الهاشمي عن أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لمن يخشى.
إذ رأى
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه أحسنت وزينت. وما تلك بيمينك يا موسى. وما تلك بيمينك يا موسى. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها
واضمم يدك إلى جناحك لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما صدق الله العظيم. أعوذ بالله
الذي بها على الشيخ أبي الحسن الطاهر بن غلبون، وقرأ على أبي الحسن الهاشمي، وقرأ على الأشناني، وقرأ على أبي محمد عبيد بن صباح، وقرأ على إمام عاصم الكوفي رحمه الله تعالى. माशाअल्लाह, शायर ने सच कहा है, दुर्फशानी ने तेरे कतरों को दरिया कर दिया, दुर्फशानी ने तेरे